وبعدين فؤاد عمك يا عمار. سالي سالك يا كبير. واجب زي الشوكه في حلقي. وفي حلقي شطه فرع. نسم له غنم ولا يتقصر؟ خرجنا له زرع ما قطعش فيه. نبوظ له خزين ولا نسرقوه مفيش فايده. والاكاده ما بتجيبش سيره. كأن ما فيش حاجه حصلت. وبعدينك يا عمار وبعدينك. اللي عنديه كسران ما خلصانش. حداقه قد ما حداق. والغرابه تبص له تلاقيها عايش زي افجر عويش شغال عندي هجري. قال زاهد يا سيدي. زاهد وما بكيش على دنيا. هتيره ملوش في نزاهه الرجال. ده لو مالي هدومه صح كان يتغندر ويتعايب من وسع. على قولك ده كفايه عليه البير الغويط. ايوه البير الغويط، الكنز اللي يخليه يتحكم في اهل البلد ويحطنا على جسمته فوق رجابه لو كان عايز. يا راجل ده من عملته اول حاجه عملها بعد عم مغار وورث هو الغويط، راح منزل ثمن السجيه للناس بدل ما يزود ويربح. البير الغويط كان حلمه قادر الغجريه همام، حلمه وشغل باله. يا ناري لو كنت املك الغويط كنت ازلك يا بلد ايوب. لو تغور يا ايوب كنت اسقي كل حته فيكي من ريقي يا نعسه. ومش شعور كانت حلم عمار الوحيد، وعندي هي وميه الغويط واحد. عمار كان حاسس وانا ما جايلهوش. اسمع يا عمار، ايوب ده لازم يتصفى عفيته مش في مالك، لازم يضعف. قوته العجيبه اللي انا ما عرفلهاش السبب دي لازم تزول. لازم. معاك يا كبير لكن كيف؟ ما عرفش بس لازم يغور من طريقي. قلت لك البير الغويط وجيت ناري في البلد واضلم زمانك يا ايوب.